عندك اقرا لي هيك اهم التعليقات والاسئلة. okay. لانه انا عندي من كتر الضغط ما يبينوا. okay. حط تعليق انه رايح، عرفت؟ انا احنا اتفقنا ما بقى اضحك الضحك انا. فكرة كثير حلوة. تقريبا هي حلوة بس تستفز كتير عالم. ولا وينك؟ شو ما عم بعمل عم بستفز كتير عالم. 100%. ايه؟ okay. طبيعي. شو بدك تشرب؟ شو بدي اشرب؟ Good question. انا بدون دعايات. Okay. Ice coffee. ما فيها دعاية. لا. لوين الكزدورة؟ والله بشيل نطلع على التلجات. في تلج فوق؟ لازم. ايه شيل نطلع على التلجات، طالعين على التلجات ننبسط ونشلي. اسألونا انتو احكوا لنا احاديث وانا يعني قاعدين ننبسط نغير جو. كثير مشتاق لكم، كثير حاسس انه هيك يعني غنية اليوم ذكرتنا بعبود اكثر من الشامي، عبود زمان. واليوم حابب يكون ال live live بيشبه لايفات زمان، هيك نقعد نسرد ننبسط نغير جو. وين يا خال؟ هلا يا حبيبي. شو تشرب؟ Ice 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 coffee. ايه سودا. وانت؟ Still. اشتقنا الصراحة، وانا كتير اشتقت لكم. ابداع حبيبي يا رودي، انت حبيبي. ان شاء الله رمضان كريم عليكم، حيكون رمضان كتير حلو. انفي احمر من البرد، سقعة. كومنتات طالعين بوجهك. طيب ها. احسن، بس ما بحب هيك، هيك احلى. حبيبي يا صباغ، حبيب قلبي انت. ورجينا خواتمك. كالخ الجدري بوشك. ايه عندي تصوير. التصوير شو بيعمل؟ يعني اول ما اقول عندي تصوير بيعبر وشي عن الحالة بحبه اوتوماتيكيا. يعني صراحة انا كتير مبسوط اليوم لانه يلي عملتوه والنجاح يلي صار اليوم شي كتير حلو. كتير ممنون لإلكم، أنا كتير بحبكم لأنه دائما بأي مكان بيكون محل رهان علي بتفوزوني فيه لو شو ما كان، تتر مسلسل، جائزة، أول غنية على الفضاء، يعني أكيد أنا حفوز، ما بخاف على حالي. روح يا كار. فإنه الحمد لله إنه شو ما عم نعمل هلأ، شو ما عم نعمل، إنه بنروح بناخد جائزة بتصير موضة، نعمل غنية بتصير موضة، عرفتوا؟ فإنه هذا الشي لطيف، هذا الشي حلو، إنه موسيقتنا والشغلات اللي عم نعملها، حتى كيف انتو بتحبوني صارت الناس تستوحي بالتصاميم وبالاشياء. كل هذا الشيء انا كتير مبسوط فيه، مبسوط فيكم وممنون لإلكم دايما. هلا بس ما تفل حتنزل قريبا ان شاء الله exclusive على Spotify، ما حتنزل يوتيوب لانه بدي اياكم كلياتكم تروحوا تسمعوا اغاني وموسيقتي على Spotify. ليش صاير غريب يا تقبلني؟ تعبان اليوم كثير تعبان، فايق من الصبح كرمال تنزل الاغنية وعم نتابع لتنزلكم باحسن quality واحلى طريقة وبتليق فيكم يا حلوين. وصراحة في مفاجآت جاية أكيد ما حتتوقعوها، قد ما عن جد حلو. حبيبي نزارو اللي ما بيشتغل عنده سبوتيفاي بينتحر، ما بعرف، دبروا حالكم صراحة. في أسئلة حلوة؟ لك يا تقبروا قلبي، شو هالمعنويات الحلوة هاي؟ شو رفعة هالطاقة هاي اللي بتعطوني اياها دايما؟ كبرني ربكم. يعني مالك كرهنا؟ لا بالعكس، شو مبسوط فيكم، شو بترفعوا الراس. واي حدا بالدنيا بتمنى يكون عنده هيك جمهور مثلكم. ليك له الشامي بالسيارة ما يزمر كثير. ايه اذهب الى الجحيم. شو صار لك حليان؟ انتو حابيني زيادة والله. انا نحفان مختفي. قد ايه بتحبنا من 10 مليون؟ حياة الله. هيك هيك حصوم رمضان. والله خليتوا الانستا يعلق من قوتكم. اي والله ما بعرف شو سر هالمحبة وشو سر هالشراسة، بس يقبرني الله اللي خلقكم صراحة، لأنه ما في مثلكم. صح قلتها صح. جهزوا لي الدولمة واني جايكم، ما طول باذن الله. تمام تجي المغرب. كنبغيك وحنان حبي، والله اموت عليكم انا اهل العراق والله. كان جاك الكشري. يعني انا عندي هيك شوية معلومات خطيرة، بس بتقول انه او اعرف كم يوم يعني ممكن نكون بلا ما احكي surprise. Surprise. خلص احكي احكي كم يوم ان شاء الله. ما بقدر، ما بقدر اخبي عليهم شيء. كم يوم ان شاء الله، وقريبا كثير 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 هالمرة عن جد قريبا بكون بمصر. يعني شغلة كم يوم. حكيني حمصي، ليش حصة حمص ضايعة؟ لترجعوا حلاوة الجبن للحموية. ليش ما تحكي على تونس؟ اعتبرني تونس. ايه جهزوا الفسيخ والكشري والطعمية. موريتانيا؟ بلا اكيد بعرف موريتانيا. ايه انه اذا عندي جمهور بموريتانيا يقبرني ربكم. كان حدا هلا على X عم يعمل لي mention، عمل لي نوم باكستان، بس ما صدقته صراحة. عم بتواضع اني انا مش عارف. ايه. امتى حفلة مصر؟ Good question صراحة. هلا مبدئيا بنبدا بزيارة حلوة، بنشوفكم بخير، بنشوف شوارعكم الحلوة وكل شيء بخصكم الحلو، وبنشوف شو الوضع وين بدنا نعمل حفلة حلوة، وبنعمل أحلى حفلة بالعالم. بس صراحة انا اذا عبالي اشكر جمهور، عبالي اشكر جمهور المريخ، لانه اكتشفت انه عندي جمهور بالمريخ وكان كتير قوي بهاليومين. فكل التحيات والشكر. أنا الطاقة بتاعتي بقت في رحمة الله، ممكن تديني طاقة إيجابية؟ عم بحاول أديها طاقة إيجابية بالمصري، بس عم فكر ثواني، أنا ما بعرف غير هو كده. يا حسني طب طلقني من جد. ويم المطهر رش الملح 7 مرات، 7 مرات، 7 مرات. ثواني عم حاول اتذكر شغلات تانية. بس بوعدكم لأتعلم اللهجة واديكي طاقة إيجابية باللهجة المصرية العزيزة على قلبي جدا. اكتبوا مصر وأهل مصر وشعب مصر وأكل مصر وشو كمان والدحيح وهيك. انت في بيو بيو احمد محسن. يا احمد محسن. يقبرني ربكم شو حلوين. في كمان كنت موت يا حلوة يا بطة. ايه كنت موت يا حلوة، صح؟ كثير حلوة. أعظم شعب بالعالم، أحلى شعب. original style style. ستيلك. وانت؟ على فكرة عم نغار من جمهور مصر اللي بتحبون هالقد. روحوا شوفوا تعليقات اليوتيوب، فوتوا شوفوا الانستغرام، شوفوا كمية التعليقات والمحبة اللي عم تجيني من مصر ومن تونس ومن ليبيا، طبعا المملكة والكويت، والله كلهم في حب بكل مكان للكل. لا بلا صلوا على النبي. انا قصدي انه خي كيفي والله، كيفي حبهم. جرب نار الغيرة. صار في ثلج. بعيط. ولا في جليد. هيك صار الحكي، والله مالي دارس. ما قصدي علي صوتي عليكم والله، مع الصوت كل اليوم قاعد عم يعني عم حمادات قلبي وحمادات قلبي، وكل ما بطلع على الاعلام حمادات عيوني وحمادات قلبي، وصار الكون كلياته يعرف فيكم وعرفتوا عليكم، وبقول لهم هدول حمادات ويقبروني ويقبروني. بس انتو نقاقين صراحة، يعني ما تخبروا حدا، نحن 21,000 بين بعضنا.